السلام عليكم. عائلة فلسطينية هربوا إلى جزيرة سرية في البحر، لن تصدق ماذا وجدوا فيها، سبحان الله. ولكن فضلا وليس أمرا لا تنسى اللايك لنعرف عدد الأشخاص المهتمون بهذا المقطع، ولا تنسى مشاركة الفيديو والاشتراك بالقناة ليصلكم كل ما هو جديد. اضطرتهم ظروفهم القاسية والصعبة التي يشهدها وطنهم إلى الهروب من الواقع المرير الذي تدفعهم في آلات القتل والدمار والجوع في كل زمان ومكان إلى المجهول، حتى لو كان هذا المجهول هو جزيرة اسكتلندية نائية لا يعيش فيها سوى كبار السن الذين ينتظرون نهاية رحلتهم في الحياة ليموتوا في صمت في ذلك المكان الذي يعتبرونه مقبرة الحياة الخضراء الواسعة قبل أن يضمهم تابوت الموت الضيق. نشرت صحيفة الديلي ميل البريطانية قصة أسرتين فلسطينيتين من بين 15 أسرة فلسطينية لاجئة تعيش على هذه الجزيرة في إطار خطة الحكومة لتوطين 20,000 لاجئ بحلول عام 2022. وهاتان الأسرتان وضعت لهما الجريدة أسماء مستعارة في التقرير خوفا على حياة أفرادهم الذين اضطرتهم ظروفهم التعيسة للعيش بجزيرة بوت روثاسي الإسكتلندية البريطانية وسط هؤلاء الموتى الأحياء، مما تسبب في إصابتهم بحالة من الاكتئاب الجماعي الذي لا يجدون بديلا عن هذا الاكتئاب، فهو أحسن كثيرا من واقع وطنهم التعيس. يقول عبده 42 عاما أحد أفراد الأسرتين الفلسطينيتين اللتين وصلوا إلى الجزيرة: لقد كنت سعيدا في البداية عندما نجوت وأسرتي من ويلات الموت في وطني الجريح، ولكنني الآن أشعر بالعزلة والاكتئاب على الجزيرة منذ حضورنا هنا قبل 8 أشهر، وعلى الرغم من محاولتنا تعلم اللغة الإنجليزية والاندماج وسط السكان الأصليين الذين هم كبار في السن الذين حضروا هنا في انتظار الموت، ولكننا وجدنا صعوبة بالغة بسبب شبح الموت الذي يطغى على المكان وسكانه. ويضيف عبده: لم أكن أتوقع أن نأتي إلى هذه الجزيرة، لقد كنا نظن أننا ذاهبون إلى لندن أو مانشستر، ولكن كان ذلك إجباريا حيث ربطوا مساعدتنا بالقبول بهذا المكان الكئيب الذي نشعر فيه بالإقامة الجبرية. وقال عبده: شعرت بالإهانة من قبل موظفي المجلس، مما دفعني لمحاولة الانتحار بقطعة من زجاجة، مما تسبب في نقلي إلى المشفى. وتقول زوجة عبده رشا 35 عاما التي تعيش معه وأطفالهما الأربعة: على الرغم من جمال اسكتلندا إلا أن هذه الجزيرة يعيش فيها أناس كبار في السن فقط يأتون إليها للموت، ومع أنهم وجدوا تعاطفا ومساعدات كثيرة من السكان فإنهم يشعرون بالاكتئاب والعزلة عن العالم الخارجي والحياة العامة. وتضيف رشا: من الصعب حقا أن تترك بلدك، لكن كنت قلقة على أطفالي وهربنا عن طريق الاختباء في سيارات خضروات وأمتعة من منطقتي التي كنا نتعرض للموت فيها يوميا بسبب قصف الطائرات في ظل حياة صعبة وقاسية من اليهود بدون ماء ولا كهرباء ولا غداء. ويشاركهم هذا الشعور اللاجئ الفلسطيني الآخر حسن 41 عاما وزوجته فاطمة وهي شقيقة رشا 31 عاما وأولادهم 9 و11 عاما، الذين دفعهم حظهم العاثر للعيش على هذه الجزيرة الكئيبة، حيث يقول حسن: نحن نكافح للتأقلم والعيش على هذه الجزيرة. في البداية بالطبع كنت سعيدا حقا أن نأتي إلى المملكة المتحدة، ولكننا تفاجأنا بأنه لا خيار لنا سوى قبول عرض الحكومة البريطانية بالعيش على تلك الجزيرة النائية التي يعيش عليها عواجيز في النزاع الأخير من حياتهم. وتقول زوجته فاطمة: لقد عاملني سكان الجزيرة بشكل جيد حقا ولطيف، وإسكتلندا منطقة جميلة وأنا أحب الطقس هنا كما أحب فصل الشتاء، ولكن عزلتها هي ما أزعجتني أنا وابنتي. ويبلغ عدد سكان جزيرة بوت روثاسي 6498 مواطنا اسكتلنديا فقط، ويزداد عددهم إلى الضعف في فترة الصيف حيث ينشط موسم السياحة، ولا يوجد بين هؤلاء السكان الأصليين ذو البشرة البيضاء سوى 3% فقط، ومتوسط أعمار المقيمين فيها يتراوح بين 55 و 59 عاما وفقا للأرقام الرسمية، كما تشير تلك الأرقام إلى أن معدل البطالة فيها مرتفع كونها من المناطق الأكثر إهمالا في اسكتلندا، على الرغم من إعلان اسكتلندا رغبتها في توطين
1000 لاجئ في تلك المناطق والجزر النائية فيها. وتم منح اللاجئين وفق الوضع الإنساني حماية 5 سنوات وتصريحا بالعمل والحصول على منحة جيدة من الحكومة للعيش لمدة 12 شهرا. وكان مجلس جزيرة بوت قد شارك في مبادرة قبول 100 لاجئي من بين 1000 لاجئ. أبدت اسكتلندا قبولهم على أرض الجزيرة العامة، ووصل منهم 12 أسرة بالفعل حتى الآن. وقد تم اختيار الأسرتين من قاعدة بيانات الأمم المتحدة بعد التسجيل كلاجئين في لبنان قبل نحو 4 سنوات، حيث تعرض كل من عبد وحسن للتعذيب في وطنهما وتمكنوا من الهروب. وقال متحدث باسم مجلس منطقة بوت الاسكتلندية: نحن نشعر بخيبة أمل أن عائلتين ليسوا سعداء على جزيرة بوت. وأضاف: هذه ليست وجهة نظر غالبية اللاجئين الذين يعيشون على الجزيرة، وأوضاعهم جيدة ونقدم لهم الكثير من الدعم والفرص للعمل والحياة. وأيضا أمس هرب 6 سجناء فلسطينيين عبر نفق حفروه من سجن جلبوع شمالي الأراضي المحتلة، الذي يعتبر أحد أكثر السجون الإسرائيلية تحصنا. وقالت هيئة الإذاعة الإسرائيلية KAN إن 6 أشخاص معتقلين أمنيين، بينهم القائد السابق لكتائب شهداء الأقصى زكريا زبيدي، هربوا من سجن جلبوع في الشمال. وصرح قائد مصلحة السجون الإسرائيلية في المنطقة الشمالية أريك يعقوب أن الفلسطينيين ال6 الذين هربوا من سجن إسرائيلي شديد الحراسة فجر الاثنين الماضي حفروا نفقا على ما يبدو في أرضية مرحاض زنزانتهم للوصول إلى السراديب التي تكونت نتيجة إنشاء السجن، وقد هربوا عن طريق تلك السراديب. خلال الاستعراض الروسي نجا أحد الضباط من الموت المحتم، حيث أطلق أحد الجيوش النار على خوذة هذا الضابط. مدرب سيقوم بارتكاب خطأ بسيط خلال أحد تدريبات قوات الجيش الخاصة في تايلاندا، وذلك عندما قام برمي القنبلة على الغرفة المجاورة، ولكن حدث موقف مضحك للغاية، فدعونا نشاهد الفيديو سويا. أما هذا الجندي العراقي أراد استعراض مهارته في إطلاق النار فوقع عليها. خلال عرض عسكري في إندونيسيا فكر الجيش في فكرة سيئة لإنزال طائرة عسكرية طويلة في هذا العرض، وهذا ما حدث. شكرا لكم على متابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به ومشاركته والاشتراك بالقناة.